مساء الخير، مساء النور، تحية للجميع. اليوم الكل على الأعصاب ديالو. كتعرفوا اليوم الحدث هو النهائي ديال كأس العالم ديال أقل من 20 سنة، البطولة اللي مقامة في الشيلي حاليا. وهذه المقابلة النهائية اليوم اللي كتجمع بين المنتخب المغربي ومنتخب الأرجنتين. في الحقيقة هذه فرصة ذهبية باش أننا نفوزوا بهذا اللقب العالمي، لأن في الحقيقة جا الوقت باش أن الكرة المغربية باش أنها يعني تاخذ حقها شي شوية من الألقاب، خصوصا على المستوى العالمي. فاليوم فرصة كبيرة أمام الوليدات ديالنا باش أنهم يربحوا هذا الكأس هذا. قلوب المغاربة كاملين معاهم، نتمنى على أنهم يحققوا اللقب ويكون أول فريق عربي وإفريقي كيفوز بهذا الكأس هذه. في الحقيقة المنتخب يعني لعب بواحد الشكل زوين وزوين بزاف يعني طيلة البطولة. الخصم ماشي سهل، منتخب الأرجنتين، ولكن حتى شي حاجة ما صعيبة على أسود الأطلس أو على يعني الوليدات ديالنا. نتمنى من كل قلبي، لأنه كاين واحد الضغط كبير قبل يعني بداية هذه المقابلة، خصوصا عند الجمهور وعند المغاربة داخل المغرب وخارج المغرب. حنا فرحانين باش أنهم يفوزوا بهذا الكأس، وإن شاء الله غادي يفوزوها. فاللي غيشوف هذا المقطع هذا كل واحد يشاركنا بالرأي ديالو فيما يتعلق بالنتيجة ديال المنتخب المغربي، ونشوفوا شحال غيربح المغرب. كيبقى مقطع من المقاطع اللي غنرميها في قناة يعني مغربي بروكسل. هذه القناة مع كل الأسف اللي هي يعني ما قدرناش، مازال مشاكل تقنية فيها. فكنحييكم المغاربة كاملين وغنقول لكم غير فرحوا إن شاء الله خير، وإن شاء الله غنفوزوا باللقب، والمنتخب المغربي غادي يتوج ببطل العالم اللي أقل من 20 سنة، وغادي ترفع كأس العالم الليلة. وحنا كاملين سهرانين، أبناء الجالية المغربية والمغاربة داخل المغرب، ولا يعني المغاربة يعني في يعني مختلف دول العالم، فرحانين وسهرانين مع المغرب، وإن شاء الله يكون خير، وإن شاء الله تكون فرحة كبرى. ويعني ما أحوجنا أننا نفرحوا إخواني أخواتي، لأنه يعني درنا بطولة رائعة ولعبنا مزيان، وكذلك تجي كذلك تتويج لهذا الشيء اللي كتشهدوا الرياضة المغربية، خصوصا على مستوى ديال كرة القدم. يعني يكون هذا التتويج بكأس العالم وبالبطولة العالمية إن شاء الله. واخا اننا ما ايوا نطلبوا الله، لان الاعداء ديالنا والمتربصين بالمملكة المغربية ما يعجبهمش شحال، ولكن هذا الشيء اللي عطى الله. اليوم عندنا فرصة ذهبية، نتمنى على ان الوليدات يكونوا في النهار ديالهم، يكونوا moralement مزيان باش يلعبوا physiquement، راهم مرتاحوا تقريبا واحد 4 ايام هذه. فنتمنى على انه يعني الحظ يكون معنا، وان شاء الله نفوزوا بكاس العالم. يلا تحياتي، السلام عليكم.